السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، إزيكم عاملين إيه؟ يا رب تكونوا بخير، أهلًا وسهلًا بكم في حلقة جديدة واستوديو جديد من استشارة تصميمات، والحلقة بتاعة النهارده وهي الحلقة الأسبوعية اللي بتنزل وبتستنوها كل أسبوع، أتمنى إن شاء الله إنها تكون حاجة لذيذة جدًا، لأن دي زي ما أنت شايف إحنا لا زلنا بنجرب، وأخدت بالمناسبة في تعليقاتكم المرة اللي فاتت كان في تعليق من واحد صديقنا قال لي إن أنا أعلّي الkey light فalready علّيناه يا صديقي لا تقلق، ويا ريت لو عندك أي اقتراح، أي اقتراح حرفيًا سيبه لي تحت في الcomments وبإذن الله هاخد بيه. لو مش عارف إيه هو استشارة تصميمات، فأنا هاسيب لك فيديو في الi اللي فوق هاقول لك فيه إزاي تقدر تشارك، إزاي ما تُقعش في أخطاء تخلّيك تُستبعد. لو ما شُفتش الفيديو روح شوفه، ولو حابب تشارك خُد خطوة على طول وانزل معانا هتلاقي الDiscord تحت وهتلاقي لينك التليجرام تحت وكل السوشيال ميديا هتلاقيه تحت. وخلّيني ما اطوّلش عليك أكتر من كده، لو لسه ما عملتش سبسكرايب انزل اعمل سبسكرايب وفعّل زر الجرس وادعمني بلايك وكومنت، لازم كومنت يا شباب. يعني بُص يا سلام بقى لو اقترحت لي اقتراح حلو في الاستوديو الجديد، أو إن أنت مثلًا تقول كلمة حلوة، أي حاجة أنت تعملها وعايزك تركّز معايا جدًا. فنجان القهوة التمام ويالّا بينا يا أيها الفنان. والتصميم الأولاني معانا من أحمد علاء الدين، وأحمد ما شاء الله بجد دايمًا بيفاجئنا كده بحاجات جامدة جدًا بنشوفها منه لذيذة جدًا، بصراحة التصميم بتاعك لذيذ جدًا يا أحمد، شكله، ألوانه، التفاصيل اللي فيه أنت عامل شغل جامد جدًا بصراحة فيه. بس كان عندي نقاط صغيرة خالص كده ممكن تحسّن التصميم أكيد. الpost ده المفروض hard sale في أهم حاجة عندي حرفيًا وهي المنتج، يعني أنت لو في التحدي الجديد اللي بعد ده المفروض البوست تفاعلي، فعادي لو صغّرت لي المنتج ما عنديش أدنى مشكلة فيه، بس هنا المنتج صغيّر جدًا، plus النقطة التانية وبرضه نفس الdifference ما بين التصميم اللي جاي إن شاء الله أو التحدي الجاي والتحدي ده، فكرة إن التصميم ده hard sell فما ينفعش تلعب في المنتج نفسه، أنا عارف إن أنت عايز تقول يعني المنتج عبارة عن قمح خالص وما إلى ذلك، بس ده مش متوفر معانا في الhard sell. النقطة التانية أنت عملت حركة لذيذة في إن أنت تلِف القمحاية يعني كأنها محتضنة المنتج، ودي حاجة جميلة جدًا. كنت تكمّلها بقى يعني فاهمني، يعني أنا ده ما فهمتش ده الجذر تقريبًا أو الجذع بتاع القمح، بس هو حاجة مش مشهورة مثلًا أو حاجة زي كده، فأنا ما فهمتهاش. لو كنت كمّلت بالقمح نفسه كده كان هيكون الفكرة أوضح والفكرة أقوى بكتير جدًا عن الأول، بس دي كانت أكبر مشكلة عندي فكرة إن المنتج صغير وإن أنت لعبت في المنتج وإن أنت لفّيت حوالين دي، حرفيًا كان ممكن التصميم ده يكون الtop 3 لو أنت تفاديت الأخطاء البسيطة اللي زي كده. مش هاقول لك أكتر من كده، حرفيًا تصميم لذيذ وتسلم إيدك يا محمد. والتصميم بعد كده معانا من محمد العيوني، ومحمد هنا جاب لك المنتج بشكل واضح في التصميم، واخد جزء كبير من التصميم، لغى فكرة إن هو يحط اللوجو بناءً على إن اللوجو نفسه واضح في الجزء ده من التصميم، عمل لك الtypography بشكل حلو والفكرة واضحة جدًا، اللي هو إحنا عارفينك وخابزينك، فاللي هو أنت هتروح المخبز فكك من كل اللي أنت بتشوفه في حياتك، هو reach bake هو الحل بتاعك وهو اللي هيدّي لك اللي أنت عاوزه بالضبط. بصراحة تصميم فكرته لذيذة، طالع من الtop 3 بسم الله ما شاء الله في منافسة شرسة ما بين رُفايدة ومحمد في التحدي أو في المنافسة اللي حصلت على الcommunity بتاعنا على اليوتيوب، بصراحة عاش، عاش، عاش. بشكل سريع خلّينا نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. بدايةً كده خالص وبسم الله الرحمن الرحيم، حسيت إن في لسعة موجودة هنا في التصميم plus هنا برضه في لسعة موجودة على الأرض. طيب ده من الصورة نفسها أو generated في الصورة أو مشكلة في الصورة، إيه الحل بتاعها؟ ممكن تعمل مثلًا curves، ممكن تعمل مثلًا exposure وتبدأ تعدّل فيهم وتقلل بس تخلّيها على الجزء ده، بالبرشاية، بالselection بشكلٍ أو بآخر، اطفي الجزء ده من التصميم بتاعك، وبعد كده نبدأ بقى نشوف الدنيا هتكون ماشية إزاي معانا في الshadows والhighlights اللي موجودة. النقطة التانية إن أنت تقريبًا وأنت بترمي shadow هنا في الجزء ده سحبته ورجع معاك لورا، فدي طبعًا غلطة باينة جدًا معانا المفروض ناخدوا بالنا منها إن إحنا ما نقعش فيها تاني. نقطة برضه مختلفة، فكرة إن أنت أصلًا يعني بغض النظر عن الاختلاف ما بين ده وما بين الshadow الناعم خالص، فده مش ده اللي مطلوب خالص، المفروض الإضاءات نازلة من هنا، ففي إضاءة نازلة برضه من هنا من الجنب ده، فالshadow بتاعنا تقريبًا هيكون مرمي في الجزء ده من التصميم بشكل مسحوب كده، لكن مش هيخش بالcurve ده أولًا، plus إن هي أصلًا في تانية كمان تقريبًا أنت معدّل بالcurves فأعطي لك زي curve هنا كده مش مضبوط، ركّز في الإضاءات والshadows يا محمد. نقطة أخيرة خلّينا نختم بيها، بصراحة عجبني الtypography أوي. نقطة أخيرة وهي إن المنتج نفسه منوّر over عن الbackground. طيب يعني إيه الحل دلوقتي؟ إن أنت تطفي شوية في المنتج بحيث إن الbackground نفسها تكون قريّبة منها، من حيث الإضاءات والshadows.
في نقطة بقى أخيرة حرفيًا بس مش لمحمد، للناس اللي بتتفرّج علينا دلوقتي، وهي فكرة أصلًا ليه محمد يطلع من الtop 3؟ يعني ليه مثلًا محمد طلع معانا في الtop 3؟ علشان المنتج واضح، علشان الhierarchy اللي هو نفّذها بشكل حلو جدًا. السوشيال ميديا وdesigns السوشيال ميديا معتمدة بشكل أساسي على اللي محمد عمله، رغم إن ممكن يكون في أخطاء، ممكن يكون في مشاكل، بس هو عرف يوظّف لي design السوشيال ميديا بشكل كويس، فده بالنسبة لي أهم حاجة وده كل حاجة. وبجد تسلم إيدك، التصميم لذيذ جدًا، جدًا يا محمد، والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من أحمد غانم، وأحمد هنا ما شاء الله جاب لك تصميم رايق بألوان جميلة ما بين الجولد وما بين الأزرق أو السيان، بجد، بجد تسلم إيدك يا أبو حميد، التصميم حلو بطريقة جميلة جدًا. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وبالمناسبة عجبني الshape بتاع الابتسامة ده، اللي هو عارفينك وخابزينك، في بهجة كده في التصميم. والألوان نفسها مبهجة، فأنت عامل تصميم بشكل جميل جدًا. بشكل سريع خلّينا نقوله إن أكتر حاجتين ممكن يكونوا ضايقوني شوية أو خلّوني مش مرتاح وأنا باتفرّج على التصميم، أول حاجة خالص وهي يعني دي بالنسبة لي دي غلطة لا تُغتفر شوية، إن المفروض الزرع اللي في الأرض ده صغيّر خالص، وفي نفس الوقت أنت لمّا جيت تعمل ماسك هنا أو إن أنت تبدأ تعمل دمج ما بين الحاجة أو العنصر والأرض، عملت البرشاية اللي هي بتاعة الزرع الكبيرة، كبيرة جدًا. لو حبيت إن أنت تعمل حاجة زي كده المفروض تكون صغيرة لدرجة تخلّيك مش شايفها من بعيد، بس هي دامجة العنصر بشكل جميل وبشكل حلو، برضه نفس النظام. طب ما ارتفاع أصلًا الزرع ده لو هو فعلًا موجود وده مش موجود فعلًا، كان هيوصل هنا كمان، يعني كان هيكمّل معاك، فلأ أنت ما كمّلتهاش بشكل مضبوط، والحواف اللي موجودة في الأرض لا زالت باينة، فدي غلطة محتاجة إن إحنا ناخد بالنا منها. نفس الكلام برضه في المكان هنا، بس هنا يمكن أنت خفيت جزء كبير من الpackage نفسه، فديّة حاجة كويسة جدًا، بس الزرع نفسه لا زال برضه البرشاية كبيرة، محتاجة إنها تصغر. النقطة التانية وهي إن مصدر الإضاءة أنت اعتمدته هنا وفقًا للflare أو الlens اللي موجود هنا، فبما إن الإضاءة نازلة هنا، ارمي لي بقى shadow ناعم كده ظريف بنفس لون الأرضية هنا، حاجة كده خفيفة جدًا كانت هتدّي لك واقعية أكتر ودمج أفضل للعنصر نفسه مع الأرضية نفسها. النقطة التالتة وهي برضه في نقطة الshadow بس مش على الأرض، لأ ابدأ بقى ادّيني تجسيمة للعناصر اللي موجودة اللي أنت ضفتها، برضه للقمح اللي موجود هنا نفس النظام، تدّي بقى تجسيمة أكتر مثلًا من هنا، من هنا، كل ده مع طبعًا إن أنت تعمل دمج بنفس اللون بتاع العنصر مثلًا بالmultiply هيدّي لك لون جولدي أكتر، فهيدّي لك حلاوة أكتر وأكتر. كنت ممكن أقترح عليك إن أنت تلغي اللوجو خاصةً اللون الأخضر مش في الpalette اللي أنت استخدمتها، فكان مش relatable أوي أو مش مُريح للعين أكتر. حتى الأخضر اللي هنا اللي في الزرع أنت already كمان شفّيته أو حاطط له سِنّة أزرق كده أو رايح ناحية الأزرق، فاللوجو نفسه شاذ شوية عن باقي التصميم، لكن حقيقي بجد التصميم in total لذيذ. ممكن تدخل بس بالكُتلة ديّة كده يمين شوية جوّه التصميم، بحيث إن هم يبقوا أقرب أكتر للrule of thirds بتاعتنا، فهيكون واخد مركز ثقل أكتر أو إن هو واخد focus أكتر. لكن بجد حقيقي التصميم بتاعك لذيذ جدًا، جدًا يا أبو حميد وتسلم إيدك. والتصميم اللي بعد كده معانا من مينا أشرف، وبصراحة يا مينا والله بجد ما باطبّل، التصميم رايق جدًا. لأ رايق level الوحش، طب ليه ما طلعش من الtop 3 يا أبو حميد طالما هو رايق level الوحش، والّا أنت بتطبّل بقى وخلاص؟ لأ، لأ بصراحة عندك مشكلة صغيّرة قد كده لو كنت عالجتها كان هيدخل من ضمن الtop 3. المشكلة إيه هي؟ إن كُتلة التصميم رامية شمال. بس التصميم شوية وهييجي نازل كده على الجنب ده على طول، فطَب أنت عايز إيه؟ كنت توسطن لي ده في النُص، ال3 منتجات نَفْسهم يكونوا في نُص التصميم، كان حرفيًا طلع top 3 حرفيًا. أو لو أنت عاوز توازن الكتلة، فتبدأ تضيف مثلًا سِت بيت مثلًا هنا في الجزء ده طبعًا ما باعرفش أرسم المهم يعني، سِت بيت في الكتلة اللي هنا ديّة من التصميم، فهتوزن لك التصميم، هتتقِّل التصميم وتبدأ يكون التصميم مضبوط. بصراحة كان هيفرق معاك جامد جدًا. نقطة كاقتراح أو مش كاقتراح، هو تعديل صغير كده خالص، خالص. فكرة إن أنت يكون في عنصر قدّام عنصرين تانيين، محتاج إن أنت تطلع بالتوست ده اللي قدّام ده لتحت شوية، مثلًا لحد هنا، بحيث إن هو يبان إن هو فعلًا قدّام. يعني لو بصيت مثلًا الخطوط ديّة ورا بعض، فهتلاقي في خط قدّام خط تاني، ده نفس النظام، ده قدّامهم فده يبقى هنا ودول هنا مثلًا على السطر اللي وراهم. كان هيفرق معاك، مع تكبير الجزء اللي قدّام ده سِنّة بناءً طبعًا على الDeps اللي أنت محققه، هيدّي لك عُمق أكتر للمنتجات ديّة مع بعض، كانت هتفرق معاك جامد. لكن غير كده أنا بس محتاج إن أنت توسطن لي ده في نُص التصميم، تعمل التعديل الصغير ده، وحرفيًا بجد التصميم تحفة، الtypography لذيذ، يعني عندك أحسن أكيد، بس هو حلو، حلو جدًا.
وتسلم إيدك يا مينا. والتصميم اللي بعد كده معانا من رُفايدة أحمد، ورُفايدة هنا بصراحة عملت لنا تصميم creative جدًا، level الcreativity بصراحة عدّى، يعني ده مش تطبيل ده حرفيًا. ليه بقى؟ لإن رُفايدة عملت هنا عارفينك وخابزينك، وجابت لك طالب already موجود هنا وهو الtarget audience بتوعنا في الout focus من الback view بتاعه شعره اللي باين بس، باصص للمُعلِّم بتاعه اللي هو rich bake، فrich bake عنده خبرة أكتر إن هو يعلّمه، فريتش بيك عارفه وحافظه وخابزه، فيعني بجد، بجد تسلم إيدِك يا رفايدة، التصميم creative وجميل، الleading lines اللي عاملاها بالترابيزات اللي موجودة أو بالتختة بتاعة المدرسة أو الفصل، بجد، بجد تسلم إيدِك، مؤدية focus حلو أوي على ريتش بيك في النُص مع عارفينك وخابزينك معمولة بطريقة creative، التصميم تحفة. وخلّينا نشوفوا إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر. بدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، أنا لاحظت إن في highlights هنا رغم إن مصدر الإضاءة المفروض نازل من الجنب ده من التصميم وفقًا للي واضح قدّامي من الshadows والhighlights اللي موجودة، على أقل تقدير هنا أهوّة في shadow وفي highlight نازل من هنا كده، تمام؟ فبناءً عليه محتاج نفس اللسعة دي لو هي موجودة في الpackage نفسه ما عنديش مشكلة خلّيها موجودة، حاولي تطفيها ما فيش مشكلة، لو تقدري ما تقدريش خلاص عادي، بس أقل تقدير يكون في هنا highlights برضه بتوازي أو بتوازن الhighlights اللي نازلة. بالمناسبة عجبني برضه تفريغِك للكيس نفسه، عاش عليكِ. نقطة تانية برضه بما إن في highlights نازلة من الجنب ده، فتدّيني بقى rim light موجودة على شعر الولد من قدّام كده بشكل soft وناعم، بحيث إن هو يدّيني تجسيمة الحتّة دي عشان حسّيت إن هي مطفية شوية أو مقفولة كده، ما فيش أي بُعد فيها أو ما فيش أي حاجة موضّحاها، فإحنا محتاجين لسعة صغيرة على شعر الولد هنا كrim light. بقية التصميم ممكن أقترح عليكِ اقتراحات بسيطة أولها وهي إن أنتِ ما تعتمديش اعتماد كلّي على الAI، فمثلًا لو بصّينا على الحيطة هنا هتلاقيها ممسوحة، يعني الtexture بتاع الطوب نفسه شغال زي الفل وبعد كده جه هنا اتمسح، فمحتاجين الtexture ده يكمّل فوق علشان يكون التصميم باين إن هو بقى إيه، حاجة كده official نضيفة وجميلة. النقطة بقى الأهم خالص من كل اللي إحنا اتكلمنا ده كلّه فيه، وهي إن التصميم هنا hard sale يا رُفايدة، بس أنتِ رُحتِ هنا لتصميم أكتر تفاعلي، تصميم أكتر creative بعيد عن الhard sale. فإحنا محتاجين إن الpackage يكون واضح بكل تفاصيله، لإن ده هيتباع، ده أنا هاشتريه، فمحتاج إن أنا أشوفه بشكل واضح، ده في النقطة الأولى والنقطة الأهم. فمثلًا على سبيل المثال لو كنتِ استغنيتِ عن المكتب ده وخلّيتِ الreach bake واقف نَفْسه على الأرض، كان هيضبط لك الحتّة دي، وكان التصميم حرفيًا هيبقى دمج ما بين الhard seal وما بين الcreative، فبجد، بجد هيكون حاجة جامدة جدًا. الfont اللي أنتِ اخترتيه أنا عارف اللي هو VIP carton هو مش مناسب بصراحة أوي في التصميم بتاعنا، بس أنتِ اخترتيه عشان يبان إن هو إيه طباشير مثلًا أو حاجة زي كده. في طرق تانية كتير ممكن تخلّي الtext اللي موجود على السبورة هنا يكون مدموج بشكل أفضل أو مدموج كإنه فعلًا معمول بالطباشير، سواء عن طريق إضافة الtexture بتاع السبورة نفسه على الtext، سواء إن أنتِ في بعض الناس ممكن تروح للdissolve الmood dissolve وبعد كده تقللي شوية وهيضبط معاكِ أكتر وأكتر، لكن بجد in total التصميم بتاعِك تحفة وجميل جدًا يا رفايدة، وبالتوفيق ليكِ في التحديات اللي جاية. والتصميم اللي بعد كده معانا من محمد مدكور، ومحمد هنا بصراحة والله عامل لنا تصميم جامد جدًا ويستاهل فعلًا يكون من الtop 3 لإن أولًا الfocus القوي جدًا على المنتجات في قدّام مع الtarget audience بتوعنا، مع تنفيذ عملي للمنتج اللي هو عيش توست عليه جبنة وبتاع وزيتون، بجد، بجد التصميم بتاعك تحفة، ألوانه رايقة بصراحة، أنت عملت مجهود يُحترم، وبجد التصميم يستاهل، يستاهل، يستاهل إن هو يكون من المراكز الأولى. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر، وبدايةً كده وبسم الله الرحمن الرحيم، لسعات الإضاءة اللي نازلة على الست تحس إن هي مش واقعية، حسّيت إن البنت نفسها الedits اللي عليها مخلّياها 2D ما فيش دِبْس ليها، حسّيتها ورقة بمعنى أصح، وده طبعًا مش أحسن حاجة، إحنا محتاجين البنت دي تبان إنها متصوّرة. عارف أنت التصميمات العالية الofficial أوي زي مثلًا تصميمات الشركات الكبيرة في WE مثلًا، في مش عارف بيجيب لك موديل حرفيًا بيحط لها صورة زي ما هو كده، بيعمل له بس بعض الرتوش أو retouch يبدأ يحطه في مكان كويس، بس ما تلاقوش 2D بتلاقيه حرفيًا كأنه واقف جوّه التصميم. فنفس النظام عايزين ناخد reference من الشركات الكبيرة نشوفوا إزاي بيضيفوا موديل، ونبدأ نشتغل على إننا نطلّع موديل تكون واقعية وشبهها. أُعجبت جدًا إن أنت جِبت موديل محجبة، بجد، بجد تسلم إيدك يا صديقي، حبيت جدًا بجد. ممكن بس نهتم شوية بالretouch إن إحنا نتعلم أكتر retouch للموديل عشان تطلع واقعية وأحسن من كده شويتين 3. النقطة التانية بما إن الإضاءات نازلة من هنا، فنفس النظام أنا محتاج أولًا contact shadow
يكون واضح للمنتجات تحتيها بالضبط، نفس النظام كل ده هيكون ملامس للأرض، أنت already عامل هنا contact shadow الله ينور، نفس النظام هنا في contact shadow زي الفل، بس أنا بنتكلم هنا تحس إن هي طايرة شوية، فمحتاجين إن هي تكون ملامسة للأرض. حسيت اللسعة هنا over بس هي عاطية شكل شيك كده للمنتجات، فأنا مش هاكلمك عليها، بس هي ممكن تنطفي شوية صغيرين خالص، خالص، خالص. نقطة نعتبر في الأخيرة واقتراح الأخيرة وهي طبعًا text حلو، اللوجو ما كانش مهم أوي لإنه already هو موجود على الpackages ومتكرر، فالتكرار بيأذي العين، لكن على الرغم من كده أنت ما حسستنيش بأي وجع للعين، بالعكس هو وازن كمان التصميم، بس بما إنك ضفته حاول تدخّله جوّه الmargin بتاعتنا بحيث إن هو يكون مثلًا في الجزء ده من التصميم هيكون مريح أكتر، واقتراح أخير إن أنت تضيف مثلًا الرقم الضريبي تحت أو تشوف هم بيضيفوا إيه في تصميماتهم عشان تحسسني فعلًا التصميم ده شوية هم هييجوا يقولوا لك إحنا عايزين التصميم ده. بس كده يا صديقي وتسلم إيدك بجد حقيقي. والتصميم اللي بعد كده معانا من أسماء صلاح، وأسماء معوّدانا على العظمة والجمدان كلّه، فالتصميم اللي قدّامنا بصراحة رايق جدًا، عجبني جدًا، جدًا بجد يا أسماء فكرة الmatch ما بين اللي أنتِ عملتيه هنا في التصميم ما بين المنتج نفسه مع الbackground، تحس كده الألوان نفسها ماشية مع بعضها بشكل احترافي مش بس مضبوط، الإضاءات تحسيها ناعمة كده مضبوطة، تصميم تحفة بجد تسلم إيدِك، ممكن بس يكون عندي تعقيبات بسيطة خالص مثلًا على الshadows اللي موجودة على الأرضية نفسها، بما إن الإضاءة نازلة من هنا يا شباب فالمفروض في دِبس للحاجة دي، فمش هتبقى جاية من هنا بقى، لأ بالعكس هتكون واخدة مثلًا جزء من تحت، لإن المفروض ده داخل لجوّه، يعني لو كمّلناه مثلًا هيبقى مثلًا إيه في الجزء ده كده. ففي عُمق ليه جوّه التصميم، فبناءً على العُمق ده المفروض عادي ناخد مثلًا من هنا كده وإحنا إيه، ماشيين الshadow بتاعنا، الshadow نَفْسه تقيل أوي ممكن نخفّفه شوية وننعّمه، يعني لو بصّينا مثلًا على الجزء ده من التصميم لو عملنا zoom in الجزء ده من التصميم هتلاقي الshadow موجود، بس في نَفْس الوقت هو إيه، هو رغم إن هو حاد بس خفيف، مش تقيل أوي، مش واخد كُتلة تقيلة في التصميم بتاعنا. النقطة التانية وهي في فكرة التصميم أصلًا نَفْسها وهي إحنا عايزين ذرة، أنا يمكن الbackground دي related للذرة، بس أنا كواحد مش مزارع، فمش عارف إذا كان ده ذرة والّا ده قش والّا إيه الدنيا، فمحتاج إن أنا أشوف حقل ذرة أكتر من إن أنا أشوف الحقل اللي هو موجود ورا ده أو تقريبًا هو ده حصاد حاجة أو حاجة، أنا مش متأكد بصراحة، فمحتاجين إن إحنا نشوفه ذرة في الbackground برضه تقريبًا ديّة كتلة وديّة كتلة أو دي حاجة ودي حاجة، فمحتاجة إن أنتِ تفصلي ما بينهم عشان أعرف إيه ده أصلًا، يعني هو لازق في بعضه مع الbackground تحسّي إن كلّه داخل في بعضه فاهماني؟ فمحتاج إن هو يتضبّط أكتر. الtext تقريبًا يعني أنتِ عندِك أحسن، أنا واثق فيك كده وتقريبًا اتكلّمنا في النقطة دي قبل كده يا أسماء، فمحتاجة إن أنتِ تدوّري على font يكون relatable أكتر، كتلته تقيلة بسبب إن أنتِ عملتِ duplication وstroke وشِلتِ الfill وحرّكتيه من مكانه، محسّسني إن text تقيل أوي في عيني، مش مُريح للعين، فtext محتاج يتضبّط، أنتِ متأكد ومليون في المِيّة إن أنتِ عندِك أحسن. عارفينك وخابزينك واخدة كتلة كبيرة أوي، أنا برضه واخدة مساحة كبيرة أوي، فكان ممكن تعمليها بشكل لذيذ هنا مع موازنتِك للمنتجات ديّة معاها في نفس الوقت، مع توضيحِك للجزء ده، التصميم هيتوزن، التصميم هيتضبط أكتر، لكن بجد أنتم تصميم لذيذ وتسلم إيدِك يا أسماء. ونختم بآخر تصميم معانا من محمد عبد الله، ومحمد هنا بصراحة حرفيًا التصميم تحفة، ألوانه حلوة، عجبني أوي الcurve اللي معمول ورا في الأرضية نفسها، فعاطي لي زي إيه framing كده اللي أنت لو لفّيت كمّلت اللفّة هيدّي لك framing على المنتج نفسه، المنتجات وألوان التصميم، بجد التصميم تحفة. خلّينا بشكل سريع نقوله إيه اللي ممكن يحسّن من التصميم أكتر وأكتر يا محمد؟ وبدايةً كده أنا ما فهمتش دي عبارة عن إيه، يعني ده كيس إيه فاهمني؟ إلا إن في قدّامه ذرة، فأنا هل الذرة بيتشال في كيس زي كده؟ حرفيًا بجد مش متأكد أو ما أعرفش. النقطة التانية محتاج إن المنتجات تكبر أكتر في التصميم، وعندك مساحات أصلًا، يعني أنت ممكن تاخد عارفينك وخابزينك الجامدة اللي أنت عملتها ديّة لفوق شوية في التصميم من هنا، فهتلاقي في مساحة كبيرة أوي تكبّر فيها المنتج نفسه، اطلع بالمنتج لقدّام شوية، خلّي ال3 منتجات دول واضحين قدّامي، بحيث إن أنا مجرّد ما هاشوف المنتجات خلاص أنا شاري، أنا شايفهم كويس جدًا، عارف البوست دوّة بيتكلّم عن العيش التوست بتاع rich bake فنبدأ بقى نشوف الفكرة اللي أنت عاملها أو التنفيذ اللي أنت محققه عندك في التصميم. فدي أهم حاجة إن أنت تكبّر المنتجات بتاعتك جوّه التصميم، شيل أي حاجة ما لهاش علاقة بالموضوع. العيش التوست بقى والحاجات دي كلّها هتبدأ تخدم إيه، المنتج الرئيسي بتاعك في التصميم. مش هاطوّل عليك أكتر من كده، التصميم تحفة وجميل، ممكن بس توظّف أكتر الحاجات الطايرة ديّة إنها تحقق لك دِبس، فمثلًا دي أنا مش عارف أنت مداري عليها بحاجة والّا لأ، بس يعني ممكن
تخلّيها مثلًا طايرة في السما هنا أكتر زي ما أنت عامل مثلًا واحدة هنا، وديّة تكبّرها أكتر مثلًا في الجزء ده من التصميم، حتى لو ما ظهرتش كلّها في التصميم، بس تبقى معمول لها blur فتدّيني العمق اللي مطلوب منها زي ما إحنا بنقول كل مرّة. الطيور اللي أنت ضايفها هنا لذيذة بما إنّك في حقل وكده، فممكن بس إيه، تاخد حتّة فاضية أكتر من قدّام بعد ما تطلّع الtext لفوق، فتوازن لك التصميم أو تقفل لك التصميم تقفيلة حلوة كده، لكن in total التصميم لذيذ جدًا وتسلم إيدك يا صديقي. بس كده يا صديقي وصلنا لنهاية الحلقة، لو لسه ما عملتش subscribe انزل اعمل subscribe وفعّل زر الجرس وادعمني بلايك وcomment ضروري بالله عليكم يا شباب، ضروري، ضروري سيب comment بأي حاجة حرفيًا علشان الفيديو يطلع للناس أكتر وأكتر، وبما إنكم شايفين الشكل الجديد اللي إحنا فيه قولوا لنا رأيكم فيه في الcomments، لو عندك اقتراحات مثلًا جيب يا أحمد كذا حطه في الحتة الفلانية، عندك خبرة في حاجة، عندك اقتراح لذيذ، خُش معايا على الDiscord واعمل لي mention قُل لي أنا عندي اقتراح، هادخل معاك ونشوف إيه اللي ممكن يطوّر أكتر من الsetup. وبجد كنت سعيد جدًا إن أنا معاكم النهارده، وسعيد جدًا بوجودكم معايا يا اخواتي، يعني 10,300 بجد، بجد اخواتي وفي قلبي، وربنا يديمكم ليّا، وإن شاء الله نوصل لمشوار ال100,000 سبسكرايبر قريب. وخلّيني ما اطوّلش عليك أكتر من كده، ونشوف مين اللي كسب معانا في حلقة النهارده. وبالمناسبة لو أنت مش متابعني، فلازم تدخل ضروري على التليجرام أو على الديسكورد، ده شيء أساسي، هتلاقي اللينكات تحت في الdescription. أولًا عشان الbrief بتاع استشارة تصميمات بيتبعت هناك، ثانيًا عشان خاطر أي updates أي فيديو جديد بينزل هناك notification بده، فتكون متابع. وفي نفس الوقت تتابع معانا أو تفعّل الجرس القناة نفسها عشان خاطر ييجي لك إشعارات بالcommunity نفسه بتاع اليوتيوب، لإن أنا already في الحلقة بتاعة النهارده مش أنا بس اللي اخترت الفائزين، بالعكس أنتم كمان اخترتوهم معانا عن طريق استطلاع رأي عملناه على الcommunity بتاع اليوتيوب، واللي منه تم اختيار ال3 الفائزين النهارده، ترتيبهم هيكون إيه ومين الأول مين التاني ومين التالت. بس يا أبو حميد أنت كده ظلمت الناس ديّة عشان خاطر في ناس عندها أصدقاء أكتر أو في ناس عندها علاقات أكتر. طب ما ده المطلوب يا صديقي، إن أنت يكون عندك علاقات، إن أنت ما تكونش قاعد لوحدك منغلق متوحِّد على نفسك كده، لأ، يكون عندك أصدقاء كتير بحيث إن أنت لو دخلت في مسابقة زي ديّة واضطريت إن أنت محتاج دعم، مش هتروح تقول للعالم كده يا جدعان حد يساعدني ومش هتلاقي حد، لأ، لازم يكون عندك حواليك أصدقاء كتير، ويُفضّل جدًا يكونوا من الcommunity بتاع الgraphic عشان لو عطلت في حاجة تلاقي اللي يساعدك، حد معاه اشتراك في كذا، طب ابعت لي الصورة ديّة، هتلاقي في تفاعل وهتلاقي الدنيا عندك متضبّطة أكتر وأكتر. لذلك اهتم بعلاقاتك، وخاصةً إن أنت تدخل في communities خاصة بالgraphic زي الcommunity بتاعي كده على الDiscord تقدر تدخل عليه، أو على التليجرام، أو على أي مكان هتلاقي موجود تقريبًا. عندنا قهوة المصممين على التليجرام كمان، عندنا قهوة المصممين على الفيسبوك، عندنا أماكن كتير جدًا ممكن تشوفها كلّها تحت في الdescription وتخش معانا فيها. وخلّينا بقى نشوف مين اللي كسب معانا في التحدي رقم 13 من السيزون التاني من استشارة تصميمات. والمركز التالت معانا النهارده فاز بيه شخص عمل لنا تصميم رايق جدًا من حيث الإضاءات والألوان، عمل لنا شغل رايق أوي، منتج واضح فيه target audience محجبة ومحترمة ومحتشمة كده، بجد تسلم إيدك يا صديقي. ويفوز معانا بالمركز التالت محمد مدكور، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، حقيقي بجد التصميم بتاعك تحفة وجميل جدًا، وبجد شابوه، شابوه، شابوه ليك، والتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. ونيجي للمركز التاني والشخص اللي كان بينافس وبشدة على المركز الأول، وحرفيًا الكومنتات معظمها إن ما كانش كلها حرفيًا هو اللي لازم يكسب، هو بابا المجال، هو اللي مش عارف إيه، وبجد، بجد شابوه ليك، أنت عملت لنا تصميم رايق، المنتج بشكل واضح جدًا، جدًا في التصميم، فكرتك واضحة وعامل هيراركي محترمة، وبجد شابوه ليك. ويفوز معانا بالمركز التاني محمد العيوني، ألف، ألف مليون مبروك يا محمد، حقيقي تصميمك كان رائع وأكتر من رائع بشويتين 3، أنا فخور بيك وبالتوفيق ليك في التحديات اللي جاية. ونيجي للمركز الأول والبنت اللي رفعت راس البنات وكسّرت الدنيا وعملت لها تصميم لذيذ جدًا، بجد شابوه ليكِ حرفيًا، يعني أنا فخور بيكِ جدًا، حد شاطر ومجتهد ودايمًا بيطوّر من نفسه، وحد كده يعني أصَرّ ووصل للمركز الأول في حلقة من حلقات استشارة تصميمات، بعد عدد كبير جدًا من المنافسات اللي قدّمتها في التحديات اللي فاتت، بجد شابوه ليكِ. ويفوز معانا بالمركز الأول وبأحقية استطلاع رأي رفايدة أحمد، ألف، ألف مليون مبروك يا رفايدة، بجد شابوه ليكِ، التصميم فوق العظمة، فوق الcreativity، فوق كل حاجة، استمري يا بنتي والله العظيم بإذن الله هتوصلي. ويعني كلمة ليكِ وكلمة لكل الشباب، نزّلوا شغلكم يا شباب، اعملوا mention للصفحات اللي أنتم بتشاركوا ليها، زي مثلًا reach bake نزّلوا على الإنستجرام، اعملوا mention للstory، اعملوا mention على الفيسبوك، اعملوا mention في كل حتة، اعملوا لي mention معاكم عشان خاطر أصلًا already في ناس كتير مهتمة، فهيشوفوا التصميم بتاعكم أكتر من خلال بس هاشتاج مثلًا استشارة تصميمات على الpost، من خلال الstories بتاعتكم.
كل ده هيجيب لكم clients، كل ده الحمد لله بسم الله ما شاء الله يعني في ناس تواصلت معايا قالوا لي إن بس من مجرد شوية بروجيكتات تشاركوا بيها في شوية تصميمات نزّلوها على الBehance كانت سبب الحمد لله إن هو ييجي لهم شغل. فحقيقي بجد يعني اهتموا بالنقاط اللي زي كده، إن أنتم تنزّلوا شغلكم، إن أنتم تعملوا mention للبيدجات، إن أنتم تعملوا hashtag استشارة تصميمات، اعملوا لي أنا شخصيًا mention في الstory عشان أنزّلها لكم على الإنستجرام عندي في story الإنستجرام. وما إلى ذلك، كل ده هيطلّع لكم شغلكم أكتر، وكل ده هيطوّر منكم أكتر وأكتر. حاسس شوية إن أنا طوّلت عليكم، بس بجد حقيقي، حقيقي قعدتكم ما تتشبعش منها. لو لسه ما عملتش subscribe انزل اعمل subscribe وفعّل زر الجرس وادعمني بلايك وcomment، ما تنساش ضروري، ضروري، ضروري الcomment، واشوفك على خير الحلقة الجاية